ما هي فوائد الزعتر؟ للزعتر العديد من الفوائد الصحية، ولكن أيضا له أضرار. يستخدم الزعتر على نطاق واسع في الطهي نظرا لنكهته ورائحته الفريدة، كما أنه عشب هام تم استخدامه في الطب الشعبي لآلاف السنين. فالزعتر يحتوي على عدد من المكونات النشطة القوية والتي تجعله علاجا عشبيا قويا، كما أن مشروب الزعتر يحتوي على عدد من المركبات الفريدة والتي تعطيه مجموعة مذهلة من الفوائد الصحية المذهلة والتي لا تعد ولا تحصى. قبل أن نبدأ معكم متابعينا الكرام، لا يعتد بهذه المعلومات كمرجع طبي، ودائما وأبدا يجب علينا استشارة الطبيب دائما، وهذا لاستخدام أكثر أمان. ما هي القيمة الغذائية لشاي الزعتر؟ يحتوي شاي الزعتر على مستويات مرتفعة من فيتامين سي وفيتامين A والنحاس والحديد والمنجنيز والبوتاسيوم والفسفور والكارفاكرول والبيريدوكسين والعديد من مركبات مضادات الأكسدة القوية. يمكنك أن تحضر بنفسك شاي الزعتر في المنزل مع الليمون والعسل وحفنة من الزعتر المجفف، وسوف نتعرف على أهم فوائده. فوائد شرب الزعتر كأحد مضادات الأكسدة. ارتبطت المكونات النشطة في شاي الزعتر بالوقاية من العديد من الأمراض أو التخفيف منها، بما في ذلك الدوار والتصلب المتعدد وطنين الأذن والتهاب الكبد والقوباء والحد من الإجهاد التأكسدي الكلي في الجسم، وهذا يرجع إلى مضادات الأكسدة الموجودة في زيت الزعتر بما في ذلك الثيمول والليتولين وغيرها. فوائد شرب الزعتر للسعال. يحتوي شاي الزعتر على خصائص مضادة للجراثيم ومضادة للالتهابات، مما يعني أنه يساعد على تهدئة السعال والاحتقان، وأيضا مهاجمة سبب المرضى الأساسي للمساعدة على التحسن بشكل أسرع. فوائد شرب كوب من الزعتر لفقدان الوزن. يشتهر الزعتر بأنه شاي خفيف الوزن، حيث يمكن أن يثبط الشهية، ومع ذلك يستمر في تعزيز الطاقة وتوفير المواد الغذائية القيمة للجسم، مما يؤدي إلى تقليل الإفراط في تناول الطعام وتناول الوجبات الخفيفة بين الوجبات. كما يمكن للمركبات الموجودة في هذا الشاي أيضا تحسين عملية التمثيل الغذائي، والتي يمكن أن تساعد في حرق الدهون وفقدان الوزن الزائد، في حين أنه لا يوصى بأن تشرب النساء الحوامل شاي الزعتر في وقت مبكر من الحمل خوفا من احتمال الإجهاض، ولكن تستخدم بعض أساليب الطب التقليدية هذا الشاي لتحفيز الولادة الطبيعية. القضاء على تشنجات الحيض. شاي الزعتر فعال جدا في القضاء على تشنجات الحيض بسبب الآثار المضادة للتشنج لبعض المركبات النشطة، فهذا الشاي يمكن أن يساعد في القضاء على الألم والانزعاج من الحيض، وحتى تحسين الآثار الجانبية الأخرى كتقلبات المزاج. فوائد شرب الزعتر في تعزيز جهاز المناعة. إن نسبة فيتامين سي العالية ومضادات الأكسدة الموجودة في شاي الزعتر تجعله مثاليا للجهاز المناعي، مما يساعد على تخفيف أعراض البرد والإنفلونزا بسرعة. فيتامين سي يمكن أن يحفز إنتاج خلايا الدم البيضاء، في حين أن مضادات الأكسدة القوية مثل الثيمول والأبجانين تساعد في تخفيف الإجهاد التأكسدي من خلال تحييد الجذور الحرة والتي ينتجها الجسم. كما أن الخصائص الطبيعية المضادة للبكتيريا والمطهرة لهذا الشاي سوف تساعد أيضا في القضاء على العدوى ومسببات الأمراض. الزهايمر. أظهرت الأبحاث وجود علاقة بين شاي الزعتر ومرض الزهايمر، فهذا الشاي العشبي يمكن أن يساعد في تحسين الذاكرة والتركيز، على زيادة مستويات الأوميغا 3 في الدماغ، والتي يمكن أن تحد من حدوث المشكلات المرتبطة بالعمر. فوائد شرب الزعتر للهضم. إذا كنت تعاني من اضطرابات في المعدة أو غثيان أو إمساك أو انتفاخ أو تشنج، فقد يكون شاي الزعتر هو العلاج الأمثل، حيث يمكن لخصائصه الطبيعية والمضادة للالتهابات والطبيعة المهدئة، بالإضافة إلى تأثيراته المضادة للبكتيريا أن تساعد في التخلص من الاضطرابات المعدية وتعزيز صحة الجهاز الهضمي. علاج الكحة. من أكثر فوائد الزعتر الجاف شهرة هي دوره في علاج الكحة والسعال والتخفيف منها، حيث أن شرب شاي الزعتر يساعد في إراحة الشعب الهوائية المتشنجة، كما يعمل على تفكيك البلغم المتراكم في المنطقة من أجل التخفيف من السعال وعلاجه. في المرات القادمة التي تصاب بها في السعال، ما عليك إلا أن تغلي ملعقتين من الزعتر الجاف في الماء وتناوله.